متحدث في هذا المجال، بينما واحد يلاه تحيد ها هما الاخوان جاو، مرحبا بهم، غير قالت لنا. وهذا هم كاين من 2021 دروكا ما قدروش نتاخذوا فيه قرار، وهما اعضاء كاين واحد 7 ولا 8 ما عمرهم ما جاو ولا حضروا وما كاينش قرار. وين عارف انايا شنو هي الطريقه؟ عارفين الطريقة القانونيه؟ واش كاينه شي طريقه اخرى تاع المحاباه ولا كاينه شي طريقه اخرى اننا نجي المنازلة للسلطة والسلطة تضد؟ خصنا نعرفوا على هذا، نتحملوا حنا المسؤوليه. حنا كمجلس وكرئاسه وكاعضاء كنتحملوا المسؤولية تاع هاد الناس. كاين ناس اللي بغاو يجيو يخدموا في بلاصتهم، نعطيهم هذه الفرصه، كنعطينا الفرصة للاخرين. علاش؟ وكلهم هادو la plupart فيهم كيكونوا عباقرة الانتخابات، يعني كيما كاين عندهم un poids، ما تيجيو ما تيسوا ما خطا. يشاع، وبين قوسين وانا كنقول يشاع، انه في الاخر تيتبدا لهم محضر يزيدوا فيه بنا حضر، واخا هادشي ما غاديش يكون. لا، هادشي كيقولوا هما، ولكن اش غير درنا كمجلس في حق هاد الناس؟ واش كتبدا السيد الوالي؟ انا تنظن بان الرسالة جات السيد الوالي باش يعرضهم على الشيء ما غاديش يرفض بتاتا. هاد المسالة السلطة وخص المجلس يوقف فيها. هذا وعندنا جالس قلت يقول لك جالس، راه قالها السيد كاتب المجلس، راه حشم كاع هو ولا تيقول هذا ما كاين. هذا من جهة كل عندنا مسؤولية نحيدها علينا، الكره عندنا نحيدها ولا عند السلطة ونتجاوب، لان دركا شي قلتي الاخرين تيقول لك حنا ما جبنا حتى رساله، ما تنعرفوش. نديروا واحد الطابور نعرضوه عليه. غادي ندخل مسالة اخرى ديال الشرطة الاداريه. واش هاد الشرطة الادارية اللي هي عندها فيها وقتها، واش تيجيو فيها قرارات او تقارير؟ تقارير تيوصلوا للناس ميكو. بنعرفوا شنو هي الاجراءات ديال التقارير ديال الشرطة الادارية والتدخلات ديالها. كاين مجموعة اختلالات، لا في اختلال الملك العمومي، لا في ال restauration، لا في جامعتنا، لا في المساجد المراك، لا في عند التجار، لا في عند ال gardiennage. واش هاد الناس داروا شي اجراءات؟ وقع هذا المشكل، مسالة ديال حارس الدراجة، ما لقيتش الشرطة الادارية اللي ودي التدخل ديالها هذاك، مع العلم ان المكان كان صبغ بالاحمر وصبغوه هو باللون الاخر وبدا يحفظوا فيه تيستغل، وهو ما خدش الثقه. وهذا الموضوع غادي نجيو نوصلوا لهذه المسالة تاع فيما يخص نهضروا وكنقولوا حنا ضربنا دوزنا 3 سنين، غادي السنة الرابعه، ولكن كنتفاجئ ملي تنسمع على شي عضو، مع احتراماتي الاعضاء كاملين، تيمسي السنة بليكا وتيقول لك كاين والو. واش عايش معنا ولا لا؟ انا بحكم تنظر بزاف في المغرب كامل، المراكش يعرف الثوره، انا نقولها ونتحمل مسؤوليتي. واللي بغى يشوف هذا الشيء يهز موطور، يهز طوموبيل، يهز موطور ويدور ويشوف الكمية ديال الاشغال والطريقة ديال الاشغال، وشنو هو الربط نتاع واحد البلاصة اللي ما كناش كنقولوا انها تخرج وخرجات. كاين chantier اللي كان فيهم 6 متر ولا 20 متر ولا 25 ولا كاين واحد العمل اللي هو جبار، شكون فيه الموتور، شكون فيه المكتب اللي قايم به، ولكن تيخصنا نخرجوا. اما كنقعد انا من الدار عندي المجلس، من الدار عندي الخدمه، من الخدمة للدار، وما تنخرج نشوف على الاقل خرجي على 2 الليل ولا 1 الليل تكون الدنيا خاويه، وخرج ودور شوف شنو هي. ما تنبحثوش العمل. كاين نواقص، هادشي كلشي غادي يعترف به، ولكن كاين مجهود اللي هو مجهود يحمد ويجهد تنفتخر به. بعدا خارج مراكش ولا تنفتخر به حتى تيقول لك الاخوان. هذا من جهه. من جهة ثانيه، تنظر الى طلب واحد اللي هو المسالة نتاع الاسراع في جامعنا، لان عيب اننا جينا وشفنا درنا وشفنا اللوح تاع الحجر اللاصق اللي ويكون، وشفنا شنو يكون هنا، شنو يكون هنا، قعدنا مع موالين الحلاشيه، قعدنا مع موالين الماكله، شفنا راه كيف يكون لنا هذه، وبقى الصورة من 2021 قدموا بهذا اللي عندنا على جمال. راه ذاك المدخل ديال الغزة اللي كاين تمايا راه ما خصوش يبقى. هذاك المدخل ديال جامعنا ما خصوش يبقى. ولكن كنقول كاين un projet كبير اللي جا المجلس ديال. اللجنة ديال جامعتنا راه خصو يخرج للوجود، راه بارك في هذا الصيف هذا ولا في هذا. المسالة الثانية فيما يخص واحد المسالة هي ديال فريق الموكب الرياضي المراكشي ديال كره القدم. راه لا يعقل الاخوان، دروكا كاينه التظاهرات ديال ذوي الاحتياجات الخاصة، كاينه في حاسي، مفتوح فيها الحاسي، مع العلم تعرفوا ذوي الاحتياجات الخاصة دخلوا ال gazon غادي يكرفصوه. مع العلم كره القدم بقاو لنا دروكا كاينه في وضعيات خطيرة، ما فيناش اللي يقولوا لنا معلقين شماعتهم دروكا على المجلس، لا يكون عطانا الحاسي يكون ربحنا، لا يكون عطانا هذه يكون ربحنا، عطيناهم الدعم من 300 حتى 500، عطينا كلشي، حلينا سيدي الجميعني راه خسروا سيدي الجميعني، تيقول لك اسيدي لا بين الحد بقاو ثلاثة ديال المقابلات بالاضافة للمقابلات خاصة اليوم. راه الله يهديكم، راه واحد الضيق. انا كنقول تكون مسالة استثنائية، هذا رجاء باسم الساكنة ديال مراكش، السيدة الرئيسة تدخل في هذا الاطار، هذه المباراة كيبقاو اننا نفتحوا لهم هذا الحاسي ونسدوا الفوار. جاب الله شي كيسير ديال الطلوع نقولوا درنا يدنا حتى حنايا سيدنا الميت، ما جابش الله راه لا حول ولا قوة الا بالله، لا تفضل لا تولد. فيما يخص المسالة تاع كنا التحملات اللي حنا قادمين عليه بغينا ندير مع اصحاب السيارات ديال الانسان، هذا كنا التحملات ديال السيارات الجمعية ديال السيارات الاسعاف الشركة بين الصفاتيه ما تيهمنا لا هذه ضربه. كنا التحملات عرضها، كنا التحملات تيقول transport من تمايا داخل تيقرب 300 درهم 400 في الليل، تيدير 800 درهم 900 درهم. السيد مريض هذا كيديروا مصطفى محمد السادس حتى المصحه 600 درهم 700 درهم وتيداو معاه. قد يخرج اللي تيديروا انه تيدير النوبة، تيقول ليه انت غيبات 24 ساعة، ماشي كنا حنا كنا التحمل ديال اربعة تيحطوا واحد، الاخرين تيحاطين الطوبه تيقول لك ما كاين خليلو هو اللي تيدير البريد اللي بغا وهو اللي تيمشي وهو اللي تينيكوسي معاه، ودايرين النوبة ديال 3 ايام ولا 3 ايام بحال شي خلطه، يعني ما كايناش مراقبة الله المواطن هذا. يعني علاش انا كنحط على المسالة هذه عاد كنت نقول راه حنا ديال واحد كنا التحملات، راه هو كاين عندنا هاد كنا التحملات. المسالة فيما يخص الكراجات ديال اللي انتشروا ديال الانجليزي ولا التشكيل في المدينة، الكراجات اللي تفتحوا ديال السيارات وديال الكراجات النارية، راه خصو يكون ليه حل. انا ما عرفتش كاين هذا المحتوى، كاين هذا كان هذا. فيما يخص سيدي بوتشيش، ها هو هكا راسو ما يديرش سيدي بوتشيش. هذا راه النجاح السياسي انك ترتبط سميتك بشي منطقة. لا عرفتي النجاح السياسي 20 سنة بدا سيدي بوتشيش، سيدي بوتشيش هذا النجاح السياسي اللي ديرو معاه. المسألة الأخرى اللي عندها هو فيما يخص النجاعة. هذا برنامج فيما يخص النجاعة. حنا راه باقي لحد الآن كنقولوا راه التسويق، عملية تسويقية ديال المجلس راه ما كاينش. اسمح لي أننا خصنا نمشيو لبرامج في الإذاعات، خصنا نتفتحوا، خصنا نعيطوا الناس يديروا les reportages، خصنا درنا واحد الخلية ديال التتبع وواحد الخلية ديال الإعلام، خصنا تفعل، نحطوا لها ال logistique كامل اللي كاين وتفعل هذه القضية هذه مع الصحافة. كاينين الاخوان ديالنا سميتو ما عمره ما كان لقاء صحفي، خص يكون لقاء صحفي من بعد الدورة ومن قبل الدورة واثناء الدورة اللي خص يكون على واحد جوج ديال اللقاءات الصحفيين ديال السادة النواب. السادة النواب كنقولوا لنا السادة النواب راه سنين هذا خرج شي واحد شي لقاء صحفي للتقييم ديال الاطار اللي عنده فيه التكوين. واش حنا نستناو حتى تجي رئيسه عاد تيتجمع بها عاد تبدا تهضر على كل قطاع بوحدو بوحدو بوحدو، راه تقول كلشي ولكن ما غاديش تعطي المعطيات كلها. الاخوان راه خصو يكون واحد التحرك، يكون تحرك كبير، خصوصا شي السرعة النهائية اللي تتكون هذا تكون في ال finish. حنا هضرنا مثلا اليوم 500 دوكا بقى لنا 3 متر الاخرانية، الا ما سوقنا هذا العمل راه كاين واحد كيما نقول واحد النقد كبير عند المواطن المراكشي. علاش؟ لانه ما عرفش ولينا ما شافش. واللي ما تعطاتوش الامكانية ديال الاطلاع على الوثائق والاطلاع على غير المواطن. بغا يهضر معاه يقول له هاد. المسالة الثانية هو يجب الاكثار من الاستقبال ديال المواطنين. تيجيو المواطنين من الجيش الجماعي ما تيلقاوش اللي يستقبلوهم، والاكثريه يلا مكتب واحد يتحرك هو المكتب تاع الشؤون الثقافية والاجتماعية والرياضيه، هو اللي تيستقبل الجمعيات، تيستقبل هذه، رغم ذلك تيسمع لنا عمره ما سمع. يعني خص النواب دوك المكاتب ديال الكبار تحل هذاك المكتب، كانوا عمرو ما حلوة، كانوا عارفين كاع فين كاين، يحلوا ويدخلوا ويستقبلوا المواطنين. كاين شي ما تبقاش تقنزع على الرئيسة، هي علاش اللي كان ولا راه هي اللي كانت، كاين راه ما كاينش معاهم التواصل. راه كنقول لك راه الادريسي راه هادشي تيتقاد داخل البيت ديالنا، قلت راه حنا ما كايناش، الا جات راه ما تنتلاقاو معنا باش يشوف خص لها قيامه، ولا ما كان نعيم يشوف خصو قيامه، باش يكون المواطن عادل. يعني نسوقوا شي حاجة اللي هي حقيقية، شي حاجة اللي هي كنعترفوا بها. هذا هو التدخل ديالي، شكرا.